رضا من قناة عالم رضا، قناتنا وقناتكم كاملين. الخوت ديالي، مبروك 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 لعشاق مانشستر سيتي التأهل باستحقاق وجدارة على نادي ريال مدريد برباعية مقابل 0. الخوت ديالي، غوارديولا باقي حلفان في انشيلوتي على الموسم اللي فات اللي دار له الريمونتادا التاريخيه. غوارديولا حالف تيتاهل للنهائي دوري ابطال اوروبا وفاز على نادي ريال مدريد في المباراة ديال اليوم ب4-0. مباراة ديال الذهاب انتهت هدف مقابل هدف، ونجم المباراة ديال اليوم هو سيلفا. الخوت ديالي، بغيتكم تعطيوني الراي ديالكم نتوما، كيفاش جاتكم نادي ريال مدريد وايضا مانشستر سيتي؟ مانشستر سيتي صراحة الله خوتي لعب كرة على نادي ريال مدريد، احتراماتي لعشاق نادي ريال مدريد. الخوت ديالي، خليو لي رايكم في التعاليق وشكرا لكم. الخوت، ال finale غادي يكون ايطالي انجليزي بين انتر ميلان ومانشستر سيتي، غادي يكون قمة مرعبة في تركيا في شهر 6 فيه 10. الخوت ديالي، بغيتكم تبلبلوها، واش مانشستر سيتي غادي يحقق الانجاز هذا الموسم في دوري ابطال اوروبا ويفوز اول نوبه في التاريخ ديال مانشستر سيتي ولا لا؟ بلبلوها في التعاليق وشكرا لكم جزيلا. كان معكم الاخ رضا من قناة عالم رياضه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.